10 كائنات أسطورية موجودة بالفعل في العالم الواقعي. مرحبا بكم جميعا. في هذا الفيديو سوف نكتشف المزيد من أسرار الأرض، وسنثبت لكم أن هناك عددا كبيرا من الحيوانات الأسطورية التي ظهرت في الأفلام الخيالية أو في الأساطير القديمة موجودين في العالم الواقعي. وسوف تشعر بالدهشة الكبيرة من قدرات كل حيوان فيهم، لأنهم يمتلكون قدرات شبيهة جدا بقدراتهم الخارقة المذكورة في الأساطير أو الأفلام. لذا دعونا اليوم نشاهد معا 10 كائنات أسطورية موجودة بالفعل في العالم الواقعي. ولكن قبل أن نبدأ، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلكم كل ما هو جديد. أولا، الثعلب الأحمر. من أحد المخلوقات التي اشتهرت كثيرا في أساطير العصور الوسطى هو الثعلب، وبخاصة الثعلب الأحمر الذي كان يعبر في الأساطير عن أعمال الشعوذة والسحر والشر في الأرض. وفي عصرنا الحالي ما زال الثعلب الأحمر حيا ولم ينقرض، ومع مرور الزمن أصبح رمزا للذكاء والخبث. ويعيش الثعلب الأحمر في كافة المناطق الشمالية بكوكبنا، وهو ظل هادئا ومتخف طوال النهار، وعندما يحل الليل يبدأ في عمليات صيده ليتغذى على الحيوانات الأصغر منه في الحجم والأضعف منه كالدجاج والأرانب والفئران. ولكن لحسن حظنا أنه في الآونة الأخيرة تشجع عدد كبير من الأشخاص حول العالم وقام بتربية هذا الثعلب ليكون حيوانهم الأليف. وبالفعل أصبح الثعلب قادرا على العيش في حدائق المنازل وفي المدن المتكدسة بالسكان. ثانيا، وكاري الأصلع. في المرة الأولى التي رأيت فيها هذا الحيوان الغريب ظننت أنني أرى أمامي رجل الغابة الضخم والممتلئ بالعضلات، ولكن بعد البحث تأكدنا من أنه مجرد حيوان ضخم يعيش في غابات الأمازون. وبالرغم من مظهره المرعب إلا أنه من الحيوانات النباتية التي تتغذى على الفواكه فقط. وبالرغم من كبر حجم جسده وعضلاته إلا أنه ضعيف جدا، ويمكن للحيوانات الأصغر منه في الحجم أن تتغلب عليه. ولكن هذا لا ينطبق على قدميه، إذ أنه يمتلك أقداما قوية للغاية، لأنها هي ما تمكنه من الانتقال من شجرة إلى أخرى بكل سهولة. ويطلق عليه أيضا اسم وكاري الأحمر، لأنه يتميز بلونه الأحمر المشع. وإذا كان لونه شاحبا للغاية فهذا يعني أنه مصاب بمرض خطير ولا تقترب منه الأنثويات. ثالثا، الحبار الضخم. هناك قصص كثيرة قديمة تحكى لنا عن الحبار الضخم الذي كان يهجم على السفن ويتسبب في تدميرها لأن حجمه كان يعادل حجم جزيرة كاملة. وقد كنا قبل سنوات قليلة نعتقد أن هذا المخلوق أسطوري وليس له وجود في عالمنا الواقعي، ولكننا اكتشفنا مؤخرا أن هناك حبارا ضخما للغاية على عكس حجم الحبار المتعارف عليه. وبالرغم من أنه ليس بحجم الحبار الأسطوري إلا أن هذا لا يقلل من مدى خطورة الحبار الضخم، حيث يصل طوله إلى 45 مترا ويعيش في أعماق تصل إلى 2200 متر تحت سطح البحر. وهو يتميز أيضا بأعينه الضخمة والمخيفة للغاية. رابعا، ظباء السايجا. هذا النوع من الحيوانات موجود على كوكب الأرض منذ العصر الجليدي، وقد عاش في قارة أمريكا الشمالية في العصور القديمة. ومع مرور الزمن استطاعت ظباء السايجا أن تتكيف مع ظروف البيئة لتعيش في الصحراء الآن، وهو يتغذى على أنواع متعددة ومتنوعة من الخضروات والفواكه، حتى أنه قادر على تناول الأنواع السامة منها، لأنه يتمكن من التخلص من هذا السم داخل معدته. وهو لديه القدرة الكبيرة على السباحة، مما يمكنه من عبور الأنهار. وإذا رجعت لأساطير العصور الوسطى
ستجد أنه ظهر فيها بشكل مكثف، ولكن للأسف منذ عام 2016 مات حوالي 60% من حيوان ظباء السايجا على الأرض بسبب إصابتهم ببكتيريا مجهولة، ولم يستطع الأطباء إيجاد علاج لها. خامساً، الغزلان مصاصة الدماء. من المؤكد أننا قد أدركنا بمجرد الاسم فقط أن هذا النوع من الغزلان قد ذكر قديما في أساطير مصاصي الدماء الشهيرة، ولكن العلماء اكتشفوا أنه كائن حقيقي وليس أسطوري، وقد أطلق عليه هذا الاسم ليس لأنه يمتص دماء البشر، ولكن لأن أنيابه طويلة إلى هذا الحد الكبير. وهو بالرغم من أنيابه إلا أنه كائن وديع للغاية، ولا يسبب أي ضرر لأي كائن حي على الأرض. وهو يعيش الآن في شمال أفغانستان، وأصبح مهددا بالانقراض لقلة عدد أفراده على الأرض. سادسا، تنريك رايادو. هذا الحيوان عبارة عن نوع غريب ومتطور من حيوان القنفذ، وذلك بسبب هذه الأشواك القوية السوداء التي تغطي الجسد والتي يستخدمها في الدفاع عن نفسه، بالإضافة إلى أن لون هذا الحيوان مميز باللون الأصفر الذي يساعد على الاختباء في البيئة الطبيعية بعيدا عن الحيوانات المفترسة، كما أنه لديه أسلوب مميز في التواصل مع باقي أفراد الفصيلة في الظلام، ويتمثل ذلك عن طريق بعض من الاهتزازات التي يقوم بها مثل الذباب أو الثعابين. هو صغير للغاية في الحجم، ويصل طوله إلى 14 سنتيمترا فقط، ويتغذى على ديدان الأرض، كما أنه يفضل التغذي على الكثير من أنواع الفواكه المختلفة. سابعا، طائر الجنة الرائع. هذا الطائر الرائع والمميز يصل طوله إلى 24 سنتيمترا، ويقال إنه لديه ألوان وريش يدهش الكثيرين، حيث يقال إن لونه بني ولديه أقدام زرقاء، كما أنه في بعض الأوقات يكون لون جناحه أصفر ومنطقة الصدر أقرب للأخضر، ويمتلك بعضا من النقاط الزرقاء الرائعة في هذا الجسد. وكل هذا أمر طبيعي بالنسبة للكثير من الطيور، ولكن عندما يقوم هذا الطائر بفرد الريش الخاص به بهذه الطريقة كما هو واضح أمامك، يظهر لك مدى جمال وبراعة خلق هذا الطائر بسبب اللون الأزرق الذي يوجد في هذه المنطقة. ويقال إنه يستغل هذه الميزة ويتراقص بهذه الطريقة من أجل أن يجذب انتباه الأنثى إليه. ثامنا، حيوان الشيطان ذو الأشواك. من المعروف أن التنانين تعرضت للانقراض، ولكن عند التعرف على هذا الحيوان سوف تصاب بدهشة لا مثيل لها، وهو واحد من السحال الغريبة للغاية التي تعيش في صحراء أستراليا. والغريب فيه أنه قادر على امتصاص المياه عن طريق الجلد الغريب الخاص به. تخيل أن تكون مثله، وقادرا على الغطس في حمام سباحة ممتلئ بالمشروب المفضل لديك. ويقال إنه يتغذى على الحشرات خاصة النمل، كما أنه لديه مهارة مميزة وفريدة للغاية في التخفي والتمويه من أجل الهرب من الحيوانات المفترسة، حتى أن هذه الأشواك التي تغطي الجسد تساعد على توفير الأمان والحماية له من هجمات الحيوانات المفترسة عليه. تاسعا، حيوان ناروال. يعتبر حيوان وحيد القرن الأسطوري واحدا من الحيوانات التي يندهش بها الكثير من الناس، ولكن ماذا عن هذا الحيوان لو كان في الحياة البحرية؟ يقال إنه من فصيلة الدلافين، ويعيش في القطب الشمالي، ويتميز بهذا القرن الذي يخرج من مقدمة الرأس، وهو يتغذى على بعض الأسماك وسلطعون البحر. ويقال إن طول القرن من الممكن أن يصل إلى 3 أمتار بالكامل، ويستخدم للدفاع عن النفس. ولسوء الحظ إنه واحد من الحيوانات المهددة بالانقراض بسبب عمليات الصيد المتعددة له، بالإضافة إلى تلوث المياه الذي يؤثر على البيئة الخاصة به. عاشرا، تنين البحر الأزرق.
أي شخص يرى هذا المخلوق يظن أنه عبارة عن كائن ينتمي إلى مدينة أطلانتس المفقودة. يصل طوله إلى 4 سنتيمترات فقط، وهو لديه أطراف متفرعة باللونين الأبيض والأزرق، وهو ما يدهش الكثيرين. يقال إنه يتغذى على نوع معين من الأسماك يعرف باسم كارابيلا البرتغالي، ولكن بالرغم من جمال لونه إلا أنه واحد من الكائنات السامة والخطيرة. ويقال إنه يستخدم هذه الأطراف الملونة من أجل الهجوم على الحيوانات البحرية المفترسة والدفاع عن نفسه. هل كنت تعلم أيا من هذه الكائنات من قبل؟ أخبرني في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات. إلى اللقاء.